السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. في الوقت الذي يقوم فيه الغرب بالتضييق على اللاجئين، التضييق على الحالات الإنسانية الهاربة من جحيم الحروب والمجازر والقتل، بل وتخرج المظاهرات بالآلاف لمنع المهاجرين والتضييق عليهم، وفي الوقت الذي يمنع الغرب فيه المسلمات من الحجاب لأنه يهدد القيم العلمانية ويفرض غرامات تصل ل 150 يورو على من ترتدي الحجاب، ويسعى بكل طاقته لفرض الأصولية العلمانية على حساب معتقد الآخرين دون خجل أو حياء، بل ويعاقب في بعض الأماكن من يطلق لحيته لسبب ديني. ووصل الحال بالأصولية العلمانية إلى محاولة منع بناء المآذن. يجري كل هذا في الوقت الذي يستقبل فيه نفس هذا الغرب، يستقبل فتاة سعودية تستقبلها وزيرة خارجية كندا، وتقوم الأمم المتحدة بالتدخل من أجلها. لماذا؟ لأن هذه الفتاة تركت الدين. العقل الغربي أصبح عقلا إلحاديا بامتياز، عقل إلحادي مادي علماني. أما رسالتي إليك، فالذين يقومون باستقبالك اليوم سوف ينشغلون عنك غدا. لا تغرنك الدنيا مهما كانت زينتها. العلمانية التي تغريك وتغري بعض البنات، هذه العلمانية حولت المرأة من إنسان مميز، إنسان مخلوق لله، إنسان له قيم وعليه تكليف. العلمانية حولت هذه المرأة من إنسان مميز إلى حيوان جميل، وأنت تعرفين ذلك جيدا. كل إنسان يتابع الميديا يعرف كيف وصل حال المرأة في الغرب، كيف تركت المرأة مهامها الحقيقية وانتزعت إلى طوابير الموديلز، انتقلت من حياة أسرية هادئة لتلهث مع الرجال. العلمانية تعيشين فيها حياة بهيمية مع الالتزام بقوانين المرور. العلمانية صحيحة ما كان الإنسان حيوانا ماديا، أما إذا آمنا بروح الإنسان فإن أخص خصائص هذا الإنسان هي فرديته، هي حقوقه الميتافيزيقية. الحقوق الميتافيزيقية: حق أن أعرف لماذا أنا هنا في هذا العالم، حق أن أعرف غاية الوجود، حق أن أعرف ماذا بعد الموت. هذه الحقوق الميتافيزيقية لا تستطيعين أن تحرمي نفسك منها مهما كان إغراء معرفة آخر صيحات الموضة. العلمانية تحول المرأة إلى موضوع إعجاب أو موضوع استغلال، وفي كلتا الحالتين هي تنزع من المرأة شخصيتها، تحرمها من الفردية ومن الحقوق الميتافيزيقية. في العلمانية أنت لست أكثر من حيوان جميل. ينقل العلماني التطوري الشهير ستيفن جي جولد، ينقل في كتابه مسمجر أوف مان هذه الحقيقة المرعبة عن نظرة العلمانية للمرأة، فيقول: المرأة تطوريا تطابق الغوريلا. إن دونية المرأة، نعم دونية المرأة، inferiority. ده كلام ستيفن جي جولد، واحد من أكبر علماء التطور. إن دونية المرأة حقيقة لا يستطيع أحد أن يعترض عليها، فقط يمكن النقاش في درجة تلك الدونية، والكلام من كتابه بالحرف على الشاشة. ويقول أيضا: المرأة تطوريا أدنى من الرجل، فالمرأة تطابق الأطفال والهمج أكثر من مطابقتها للبالغين والمتحضرين. هذه هي نظرة العلمانية للمرأة. فلا تغرنك الورود التي استقبلوك بها، لا يغرنك هذا البهرج العلماني، فخلف هذه القشرة الرقيقة العلمانية الزائفة شبح العبثية والعدمية والاغتراب، شبح فقدان الحقوق الميتافيزيقية، شبح البقاء للأصلح، شبح الداروينية الاجتماعية، شبح النظرة الدونية للمرأة على سلم التطور، شبح اختفاء معنى الإنسان وظهور الحيوان الاجتماعي، شبح فقدان الغاية، شبح خسران الجنة، خسران رضا الله والتكبر على العبودية له سبحانه. أوصيك لو كنت ما زلت تبحثين عن الحق، أوصيك بكتاب شفاء لما في الصدور. كتاب يشتمل على 60 كبسولة للإجابة عن أشهر الشبهات الإلحادية والعلمانية. الكتاب أصلا في نقد الإلحاد وبيان بعض دلائل صحة الرسالات. أوصيك وأوصي به كل ملحد. الكتاب يقدم كشفا لأخطاء الإلحاد العقلية والعلمية. الكتاب في رابع رابط في وصف الفيديو أسفل الفيديو.
الغرب العلماني المعاصر لم يعد غربا مسيحيا، الغرب صار بعقلية إلحادية، يذهب للكنيسة وهو لا يؤمن بأسرارها، يمارس طقوس التعميد وهو يتشكك في الوجود التاريخي لشخصية المسيح عليه السلام. أصبحت العقلية الغربية عقلية ملحدة، وديانات كالبوذية والكونفوشية أصبحت تقريبا ملحدة. الصين أكثر من 90% من سكانها أصبحوا ملاحدة. الدول الدينية العتيقة في أوروبا زي فرنسا وألمانيا تصل فيها نسب الإلحاد إلى 40%. أمريكا الشهيرة بالحماسة الدينية والتي لم يزد فيها الإلحاد طوال تاريخها عن 2% تشهد مؤخرا موجة إلحادية كبيرة. والمسيحيون التقليديون في الغرب أصبحت نظرتهم إلحادية. الإلحاد صار تقريبا ثقافة الغرب، وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه مع اقتراب الزمان سوف ينتشر الإلحاد بشدة ويصبح موجة عالمية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله. وأخبر أن الشبهات المهلكة سوف تنتشر، والوقاية منها تكون بالمبادرة بالأعمال الصالحة، تدبر القرآن، الصلاة بخشوع، أن نتقي الله ما استطعنا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، فتن سوداء يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يتحول إلى الكفر في ساعات قليلة. طيب أنا كمسلم ماذا أفعل أمام هذه الموجة؟ هذه الموجة هي فرصة لا تقدر بثمن لكل عاقل، فدعوة من ضل من الناس، دعوة من يتساقطون هي أيسر ما يكون، لأن هؤلاء ضعاف العلم، والإلحاد هواء لا يقدم شيئا ولا يجيب عن شيء. الإلحاد عبثية مطلقة، ونداء الفطرة بداخلهم ينغص عليهم حياتهم. فدعوة من يتساقطون سهلة يسيرة. لو أنك فرغت ساعة واحدة من يومك لمشروع دعوي ثابت تشتغل عليه بجد، تعلم في هذه الساعة لغة جديدة من أجل نشر الإسلام بين الناطقين بهذه اللغة. تعلم مونتاج وابدأ في نفع المسلمين بهذا الأمر. تعلم دينك وابدأ في الدعوة لله. وأنا في وصف الفيديو سوف أضع لكم منهج شرعي تفهموا من خلاله أساسيات الدين وتفسير مبسط للقرآن وشرح رياض الصالحين، منهج لا غنى عنه تعرف من خلاله دينك وتحصن به نفسك باستمرار. المنهج الشرعي ده بإذن الله هيكون في أول رابط في وصف الفيديو. أيضا سأضع لكم إن شاء الله منهج في نقد الإلحاد، منهج في الرد على أشهر شبهات الملاحدة والاستدلال على صحة الإسلام أمام غير المسلمين. هذا الزمان والله فرصة لا تعوض. انوي على مشروعك واشتغل عليه بجد، ولو اهتدى إنسان واحد لكفاك. أما رسالتي للمؤسسات الإسلامية المالية والدعوية، فالعالم اليوم يعيش بعقلية إلحادية إلا من رحم ربي. وأنا قبل شهور طرحت فكرة دعوية أجد الحاجة ماسة إليها. هذه الفكرة هي التأسيس لمركز دعوي يشتمل على 15 ناطقا بال15 لغة الرئيسية في العالم اليوم. يقوم المركز بعمل حلقات في بيان مشكلات الإلحاد والمادية، وحلقات لبيان دلائل الإسلام. الفريق المكون من 15 عضو بيترجم هذه الحلقات ويقدمها على شكل فيديوهات عالية الجودة للناطقين بهذه اللغات. قال الله عز وجل: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. ولسان قومنا اليوم هو فيديوهات عالية الجودة تقدم أدلة عقلية وحجج وبينات على صحة الرسالة وخطأ الإلحاد، تقدمها بلغات العالم المختلفة، وتنشر هذه الفيديوهات على مواقع التواصل. انتقد الإلحاد بصورة قوية وسوف يتبعك الملحد وغير الملحد، لأن عقل الغرب صار عقلا إلحاديا في كثير من تصوراته. I'd like you to read my book Renounce Your Atheism, the book at the third link in description. And I have another book related to the topic of this video, Question of Civilization, at the fifth link. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم جميعا للحق وحكمة الدعوة إلى الله
وأن ينصرنا وأن يمكن لدعوتنا وأن يهدي بنا وأن يرزقنا وإياكم الإخلاص. والسلام عليكم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.